لبنينو مشات عند بوكريشه للمحل، وناس قالوا لنا راه شافوا لبنينو مع بوكريشه في مرجان. اوه كيفاش؟ واش هادشي بصح؟ واش لبنى كتمثل علينا؟ صافي لبنى حنا ما غنعقلوش عليك، انت كتمثل علينا لبنى. سمعوني مزيان، شوف غير طريتو سيروا معايا دقه دقه وغتفهموا شنو كاين. كذلك غنتكلموا على فاطمة الزهراء. لا فاطمة الزهراء كتمثل، لا فاطمة الزهراء خصها تمشي للمدرسة، لا فاطمة الزهراء خصها تمشي ترجع على المركز. كيفاش ترجع على المركز؟ واش ما عندها حد؟ ما عندهاش عائلة؟ المهم اخواني اخواتي، ما يفوتنيش نسلم عليكم، كنبغيكم كاملين بدون استثناء، واحد بواحد، وحده بوحده، بالاسامي ديالكم، بلا ما نطول عليكم في المقدمة. كالعادة غادي ندوز مباشرة معكم للموضوع. شوف غادي نكون معكم حقاني لاقصى درجه، تقبلوا الكلام ديالي، اللي تقبلوا مرحبا واللي ما تقبلوش مرحبا. دابا بوكريشه كيف ما قلت لكم ديك الغضبه اللي دار وكذا وكيمثل عندنا، راه عارفو كيمثل، قلت لكم راه كيمثل، راه كيمثل، ومشى لذاك الكراج وكيسكن فيه ولا ما ساكنش فيه، ولا بغى يستعطف بنته يسرى باش تجي عنده تصالح معاه ولا تسامح معاه ولا كذا، ولا المخطط اللي غادي نقول لكم اللي كيفكروا فيه انا غنعطيكم دابا شنو كاين دابا. شوف التدقيق داكشي غنعطي لكم، غير سيروا معايا دقه دقه، عطونا اللايكات ديالكم، اللي باقي ما تابوناش تابونا، واللي يقدر يدعمنا هذا الفيديو هذا ب super thanks راه كاين لتحت، كاين thanks شكرا ميرسي، كتبرك عليها وكتدعمنا القناة ماديا، ويكون لك جزيل الشكر. غادي نتكلموا كيفاش بوكريشه مشات عنده لبنى للمحل، او كيفاش بوكريشه لبنى كانت معاه في مرجان. سمعوني مزيان، انا الا كنت في الفيديو اللي قبل من هذا قلت لكم انا لبنى مغلوب على امرها. الا رجعتوا للبرانكات اللي كنت تكلمت عليهم في واحد الفيديوهات يعني سابقا، بزاف الناس قالوا لي لا امين كذا لا، شو قلت لكم انا لبنى داك ال prank اللي دايرة مع باتفاق مع بوكريشه. علاش؟ راه ماشي دايرة على المتابع، راه ماشي كتفق معاه هي على المتابع، لا هي دايرة حيت مغلوبه على امرها، ما عندها ما دير، تيقول لها ديري هذه غديرها، ديري هذه غديرها. نكونوا واقعيين، راه ما كتقدرش تغوت عليه، راه ملي كتغوت عليه ولا هذا راه كتكون هو تيقول لها وغوت عليه باش نصوروا كذا. علاش؟ باش الناس يقولوا راه كتغوت عليه ولا راه كدير ليه، ماشي غير هو اللي كيريب المحابق هو اللي كيدير كذا ولا، فهمتوا؟ اما هي مغلوب على امرها، اي حاجة غيطلبها منها كديرها، السمع والطاعة. اصلا غير بلاتي دابا المحتوى اللي كيدير دابا بوكريشه شنو المحتوى ديالو؟ ما عنده حتى شي محتوى. لبنى كدير المحتوى ديالها، كدير الروتين اليومي ديالها، يعني الطبخ، هي كتسيق، هي كتجفف، هي كدير كذا، هي كدير هذا، يعني هاد الامور هي اللي كديرهم لبنى. بوكريشه ولا شاد لها هاد المسالة هادي، ولا هو اللي كيسيق، ولا هو كيطيب كيبغي يدخل الكوزينة، ولا هو كيحط الفيديوهات ديالها. اذا هي ما بقاتش عندها حتى شي خدمة، ما بقى عندها حتى شي دور، ما بقى عندها حتى شي حاجة. الناس المتابعين ديالها اللي كيبغيوها تيقول لها عافاك راه توحشناك، بغينا نشوفوا اللايفات ديالك ولو غير ساكته ما تهضريش كاع. كاين الناس كيبغيوها هكذا. شوف نكونوا واقعيين، كاين الناس ما كيبغيوش هادشي، ولكن كاين الناس باغينا هكذا كيف ما هي، تيقولوا حنا واخا ما دير والو في ال live، طلعي بقاي غير جالسة ساكته وحنا غنبقاو متبعينك وكنتفرجوا فيك. فهم؟ هو ما خلاش لها حتى شي حاجة، هو جميع الادوار يعني ديال التصوير اللي غتصور بهم ولا اللي غدير بهم الفلوغات ديالها ولا اللايفات ديالها، ما خلاها سرق لها الوجه ديالها، يعني الوجه ديالها ولا خدام به هو الوجه ديالها ولا خدام به في القناة ديالها، هي ما بقاتش كدير حتى شي حاجة، ولات مقصيه كل الاقصاء. واش مفهوم؟ ضيف الى هذا راه التعامل اللي كيتعامل معها كذا مرة، حنا شفنا التعامل كيتعامل معها خايب، نكونوا واقعيين. وهو ذاك النهار قال حيت داروا فيه المتابعين قال لهم واش غادي ندير دابا، هما انا كنتعامل معاها ما عندي ما ندير، زعما كاين غير حيت نتوما جيتوا وقفتوا ليا ودافعتوا عليها، اما انا راه ما باغياش. نكونوا واقعيين، واش هذاك التعامل كيتعامل مع بنته؟ شوف ديما هو بعدا ملي كيبغي يعيط زنوبه كيعيط فاطمة الزهراء، الا لاحظتوا تلقى شوف ديما فين ما يبغي يعيط زنوبه كيعيط فاطمة الزهراء، يعني فاطمة الزهراء اكثر في لسانه. حنا ما كنعيبوش على هادشي هذا، من حقه بناته ولا ولادو يكونوا كاملين عزاز عليه، فهذاك من حقه. غير اما هو ديما في كل مرة ملي بغيت تعيط زنوبه تعيط فاطمة زنوبه، يعني هذا كيبين ان كاين واحد الحب كبير للطرف الاخر، فهمتي؟ وناض دارت التمثيلية هذه باش انه هو بغى يهرس كيف ما قلت لكم سعاد والصلح ديالها مع بنتها يسرى، غيطلع tendance كذا ال buzz هذا، اجي نهرسهم انا بهذا التمثيلية هذه، وفعلا نجح وجاب مشاهدات. ولكن باش تخلي لبنى في المشاكل وهذا، لا ما تخليهاش في المشاكل اصاحبي، انت ديما كنقول لك انت كتخلق لها المشاكل، راك انت اللي كدير لها المشاكل. اما الا سمعتوا الصوت ديالها في مرجان وتكون هي ولا ماشي هي وتكون هي كاع، فراه السيدة مغلوبه على امرها، راه عادي ما عندها ما دير، وما يمكنش. واش اصلا ديك البنت واش غتحرمها من باها؟ راه ما يمكنش، راه ملي كان في السجن هي وكتقول انا غنحارب وكنتقاتل وندير الفلوس نحطهم ليه ونشري الحوايج غير الماركة وكل شيء. علاش؟ باش ما نفرقوش مع بنته. يعني هي ما باغاش ديك البنت دي ذنوبها. انها غتفرقها على باها، واش فهمت؟ ولكن هو كيستغل هذه المسالة هذه باش انه اي حاجة انا غادي نقولها لك انت غادي ديريها، ما غاديش تقولي لا وما غاديش يكون الرفض، وهذا الشيء اللي تيخليها انها دير معاه اي حاجه، واش مفهوم؟ ولكن حنا هذا الشيء هذا كنرفضوه، فهمتي؟ لا وجاو عندي بناتي المحل، جات عندي يسرى، وهذا الشيء اللي باغي انت بعدا، هذا الشيء اللي باغي، وهذا الشيء انت كتضرب به، شوف كتضرب عصفورين بحجر واحد، يعني حتى لبنى كتقيسها بهذا الكلام هذا، لا راه جات عندي فاطمة الزهراء للمحل، لا راه جات عندي يسرى للمحل، يسرى عافاك جمعي خوتك وكونوا متحدين، فهمتي؟ وماما كتعطيك قطعه ارضيه، القطعة الارضية رجع اللي كيتكلموا عليها دابا، رجعنا للقطعه الارضية، راه عارفوا شنو كاين، ماما كتعطيك قطعه ارضية، وهذيك القطعة الارضية بنيها، انت راه غادي انت ما بغيتيش تشري الدار، حيت انت عارفه انك غتاخذي بقعة ارضية، ما بغيتي ديري حتى حاجة، يعني جددتي الكراء مده سنة، بما تصحي انت ماماك، بما تقاد الامور، بما تكتب لك ديك الارض وتقادوها ال notaire وكذا الى اخره، وتبداو في الاجراءات ديال البناء وتكمل كاع في الدار في البني، وتكوني كملتي انت داك العام ديال الكرا اللي جددتيه وتمشي ليها. وديك الدويره انت دابا كيف ما غتجمعي، شوف راه حشي الهضرة، اسمع، كيف ما جمعتي الشمل، جمعتي الشمل ديال فاطمة الزهراء معاك وجبتي اختك عندك وحنيتي فيها وكذا، كذلك نشوفوا حتى امين ان شاء الله يجي عندك، وحتى ادم، وحتى باباك حتى هو يجي مسكين، وحتى ماماك سعاد لما لا، انتوا الصلح بيناتكم والصلح خير، وخليوها هي بوحدها، نخليو لبنى ديك الساعة. وديك التمثيلية كيف ما قبل شحال من مرة قلت لكم، قلت لكم هذيك التمثيليات غيولوا حقيقة، غتخليو لبنى غتبقى بوحدها وهما غادي يعيشوا الحياة ديالهم. ولكن لبنى منصوره، علاش؟ عندها ناس كيبغيوها، راه نتوما غتبقاو مذمومين، علاش؟ لان الناس غيذموكم من جميع النواحي، غيذموكم الناس، لانه هادشي باين تمثيل. واش خوتك خلاوك؟ واش غلوم خوتك كاملين، غلومكم كاملين خوتو، غلومكم كاملين، لانهم اسمح لي انا خويا ما نخليش يبات في كراج، لا راه لا، وراه عرفتي شنو درت عليك عمتي وشنو دار عليك عمي، وهما جايين تيصيبوا معاه، عبلو جاي كيفرش معاه الفراش، كيقاد معاه ال rouleau كاع، تيقاد معاه ال rouleau، وانا نشوف خويا في ديك الحالة نخليه، والله ما نخليه، شي واخا يكون داك كراج كبير ولا كذا ولا هذا، والله ما نخلي خويا يبات في داك الكراج، قسما بالله بالدراع، شوف بالدراع صحة، يا اما نقول شوف يا اما غتمشي تبات في دارك وغنقاد لك امورك ونصلح لك امورك وكذا وكذا ونقاد الامور، ولا غتمشي تبات معايا في الدار، غتجلس معايا في داري، لان داري هي دارك، انت راك خويا، مفهوم؟ اذا هاد الناس هادو كيمثلوا، وكيف ما قلت لكم ديما لبنى غتبقى هي الضحية، كيمثلوا بها وهي عند بالها راه عند بالها زعما انها كطيح الزوج ديالها ولا شي حاجة، ولكن هو راه كيحفر ليها على واحد الحفرة غيطيحها فيها. هادشي كنتمنى ان ال message ديالي يوصل ليها. قوموا بالدور ديالكم حتى نتوما كذلك، ما تخلاوش عليها وفضحوا هادشي، هاد المخططات هذا شوف فضحوه، حنا فضحناه، حتى نتوما ديروا الدور ديالكم وفضحوه. اما بالنسبة للناس اللي كتقول فاطمة الزهراء تمشي للمركز، فهذه انا ضد، نكون واقعيين. شوف انا ضد، واحد التجربة خايبة دوزاتها هما، المراكز مزيان وكيتعاملوا معاهم وكذا وداك الشيء زوين فعلا، ولكن واحد الانسانة عندها باها، عندها امها، عندها عائلتها، دير اليوتيوب ولا هذا، راه واخا باقا صغيرة، كاين ممثلين صغار اطفال كيمثلوا في السينما المغربية كاع في التلفازه وكيتخلصوا عادي، لانه ما ولكن موازاه بالدراسه، واش مفهوم؟ موازاه مع الدراسه. ولكن باش نبقى نقول لهم لا ونخلعوها انتم، حيت انتم كديروا لها هذا كابتزاز، حيت شحال هادي كنتو كتقولوا سعاد الا ما بغاتش تجي عندك، الا ما بغاتش تقاد رديها للمركز، وليتو كتاخذوه كمصدر ديال التهديد، فهمتوا؟ انا هذه المسالة هذه انا ضدها، خلوا الناس في سلام. ولكن لبنى صراحة نتمنى انك ما تكونيش يعني مضروره اكثر وغيجيك واحد الضرر اكثر، انا عارف اش نقول والمتابع كذلك فاهمني. كنتمنى توصلوا ال message ديالي، شكرا لكم بزاف حتى نسال الفيديو ديالنا. كان معكم خوكم امين للحديث بقية في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام الله عليكم.